اهلين غزالاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخيرين؟ كنتمنى الفيديو ديالي يلقاكم بخير وعلى خير و cinq cinq كما العاده. المهم بديت معكم فيديو من كنت كنوجد الغدا ياكو، وشاركت معكم يومين من حياتي. هنايا كنت دايرة ستيكات ديال الدجاج، ايوا شفتوا يا البنات. وهنايا واحد العصير هذا مصوبه ماما دايرة فيه، المهم ما عرفتش شنو دايرة فيه، بنان وتفاح. والمهم وهنايا الصوبه على مزدينتها تغديت بيها، ودوك الستيكات صافي ما كليت لا خبز لا والو. وهنايا بغيت نبان معاكم ولقيت راسي انني ما لابساش، صافي رميت عليا هاد الشد هذا كيف ما تتشوفوا. ايوا انا جالسة كنت كنتفرج، شفتوا كنتفرج في يامان ما بغاش يسالي. ايوا من بعد البنات نعست، ضربت بنعسه. ايوا دابا يا فقت. المهم وجدت راسي، رشيت شوية ديال الريحة، نديرو شوية ديال الطاقة ايجابية جميلة. انا كنحمق على الروايح يا البنات. ايوا صافي هنايا شربت الماء، هنايا درت هذاك. انا كنقلب بزطامي كنقول نشوف شحال عندي. ايوا صافي يا البنات. ايوا خرجت هنايا غادا خارجه. المهم وعرفتو كنموت بالناس، واخا فايقه من الناس مازال فيا الناس، كنحس براسي بحال ما كنتش ناعسه، بحال كنت خدامه وانا ناعسه. واش حتى نتوما بحالي؟ ايوا صافي هنايا شدينا الرحال، مشينا للخدمة، مشيت للخدمة بقيت جالسة. ايوا صافي هنايا القناة اللي ياخد فرماج، زفت على الحليب. مريم عطيها ماكلة، راه سيري عند مريم، سيري سيري مريم عندها الماكلة. خرجت عليها برا. ايوا هنايا الولد فيض ليا الحليب في القهوة. ايوا جات عندي ديك السيدة خدمت ليها وصافي وبردت وعاود سخنتو هنايا كيف ما كتعرفوا هنا عندنا الكوزينة. ايوا صافي جيت درت كسكروط انا والصديقه ديالي مريم. وصافي هنا غسلت الموز باش نصاوب الخبز وندهنو بالفرماج. هنايا البنات مرت، عرفتو مرت واحد المرضى، ايوا تقندشت. ايوا صافي هنايا جلسنا، هاد الحليب هذا درنا فيه الشكلاط كيجي زوين صافي. ايوا يا البنات هنايا الصباح لغدالين، يعني يومين في هاد الفيديو. المهم هنايا فطرت في الدار، بديت معكم من الفطور، سخنت ليا هاد البغريرات قداهم ماما، جاو على مزديناتهم. كيحمقني البغرير ولكن كيعجبني بريسي، يعني كنبغي يكون كارم، فهمتوا؟ ايوا صافي درتو في بانيني سخن. هنايا درت البراد حتى هو يسخن باش نفطر. ايوا صافي هنايا هزيتهم حطيتهم في الطبسيل، كتشوفوهم باقيين سخان، طالع ليهم السخونيه. ايوا هنايا جينا نردو المزاج بهاد كاس ديال اتاي. كنحمق على اتاي، انا من عشاق اتاي ماشي قهوة. المهم ايوا هنايا شديت هاد بغريرات درت فيهم زيت الزيتون، وكيعجبني بالزيت الزيتون، واخا انا ما كناكلش الزيت ولكن ماشي ما كناكلهاش، مرة مرة كنتشهاها وصافي. وصافي هنا طليت عليكم، فطرت معاكم، شو كتونسوني. عرفتوا ملي كنكون كنصور كنكون فرحانة وعاجبني الحال وانا معاكم. ايوا صافي بدينا نهارنا بالنشاط. ايوا صافي، هنا جينا نغسلو الماعن اللي فطرنا بيهم. هي راه بقيت غير انا الاخيرة اللي عاد فقت وقيله مع 11 بحال هكاك. المهم غسلنا الماعن، واللي وصلت لهنا ما ينساش يدير ليا لايك ويهبط ويدير ليا تعليق زوين يشجعني. كثر من التعليق وال partage مع الاصدقاء والاحباب ديالكم باش العائلة ديالتنا تكبر. ايوا هنا من بعد البنات جيت هنايا ندير البطاطا، كنقي فيها كيف ما كتشوفوا باش نطيب الغدا. هي ماما ما كايناش، ايوا جات قالت لي طيبي الغدا. بقيت كنفكر تنقول اش غنديرو، انا ما فيا اللي درت حاجة، مسخسخه ومدقدقه وعيانه ومفضيه. بغيت شي حاجة اللي تكون سهلة ودغيا كتوجد وما نحمقش دماغي معاها، وفي نفس الوقت تكون صحية وخفيفه. ودابا راكم عارفين دابا الصهد، ايوا بنادم ما بقاش كيقدر ياكل. المهم هنايا جبت قلت لكم البطاطا، بقيت نقية ما تنقي. ايوا صافي، ايوا جيت البنات شوفوا هذيك الكاسكيطه من شرجم، شفتوه؟ صافي هنا جالسة كنقرد في البطاطا، جيت جلست لانني ما بقيتش قادرة نبقى واقفة حيت ما عندي جهد. نكذب عليكم، عيانه ما شكيت عليكم، كيضرني جنبي، ما بقيتش كنقدر نوقف. ايوا صافي يا البنات، انا قلت غادي نطيب غير هاد الطورطيه ديال البطاطا والبيض، كتجي زوينة فيها بروتين. ايوا الله يجعل البركة. ايوا قلت لكم البنات افكار بيناتنا. ايوا هنا راني شعلت التلفازه، قلت كنتفرج وحيدت الصوت باش ما يجينيش فيديو فيه copyright ياكو، وباش تعرفوا انني راني ما قادرة ندير والو. شديتها طلقتها، واخا هي خاصني نقليها، ولكن ما فياش اللي بقى واقفة على القليان. ايوا هنايا اليكس عطيتو كلا كروكيت. ايوا من بعد فضحني كيغوت مياو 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 مياو، عاد فهمت بانه بغى فرماجه ديال الصباح. مع في الصباح كنعطيه الفرماج والكروكيت. ايوا صافي هنا كنقطعها ليه عاد حتى ياكلها. عندي هذا مفشاش، واحد فشوش ما نعاودش لكم عليه. ايوا صافي هنايا من بعد طلعت للسطح، دايرة هاد الجلسة قديتها البارح. ايوا وليت كنجلس فيها وتنرتاح، عرفتو واحد الغريب كيضرب. ايوا يا البنات هنايا جيت حطيت ليا نتغدى، وهذيك جات زوينة، درت فيها الزيتون، ما كملتش معكم الفيديو. ايوا المهم البنات هنايا كبيت لي واحد شوية ديال المناضه، واخا الصراحة ما خصنيش نشربها، ولكن كانت شهاش غادي ندير. ايوا صافي هنا راه دركتها، لا يمشي يضربوا ليا الفيديو، راكم عارفين اشهار. ايوا صافي هنايا كنتغدى غير بوحديتي البنات، راه ما كاينينش الدار. ايوا اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. ايوا داكشي جا زوين ولذيذ وبنين. كناكل داك cornichon، شكون اللي كيعجبو داك cornichon؟ كيجي زوين، خيار المخلل. ايوا يا البنات خليكم مع الفيديو ما تطبيو فين. ايوا صافي يا البنات هنايا صافي قلت لكم باي باي. وهنايا البنات جبت الدلاح حتى هو كليت منه، عرفتو الدلاحه حلوة يا سلام. ايوا صافي هنا غادي نقول لكم بالسلامة حتى الفيديو الجاي. ان شاء الله اذا كان في العمر بقية. واللي شهيتو يسمح لي بزاف، وبسلامة عليكم، باي باي، وليكم بزاف الحب. ايوا يا البنات، من بعد ما قلت لكم باي باي مشيت نعست، وفي العشية مشيت خرجت مع ديك جوايه 9 بحال هكاك، مشيت للرباط. عرفتوا شنو؟ كان الجو زوين وكانت الدنيا عامرة، ولكن للاسف قوة الاضواء، مع راكم عارفين مدينة الانوار، قوة الانوار ما عطاش، يعني المكان ما عطاش حقه في التصوير. فهمتوا واش بغيت نقول لكم؟ ايوا جلست في هاد الجريدة ديال حسان، عرفتو زوينة. ايوا صافي، وهكذا داز نهاري الجميل والبسيط، وشاركت معكم بكل حب وامان. وما تنساوش ليا اللايك اللايك اللايك، وبسلامة عليكم. فيديو الجاي ان شاء الله، باي باي.